النسيان. معظم الناس تعاني من النسيان، يا اما هي شخصها تعاني من النسيان او تعرف اصدقائها او اقاربها يعانوا من موضوع النسيان هذا. لكن هذا مش موضوع النسيان الخطير جدا. النسيان هو شيء، بعض الناس بتنسى في الاسماء، تخيل توصل لمرحله تنسى في الاسم، تنسى في المكان اللي حطت فيه البضاعه بتاعتها، او تنسى في الطريق اللي كانت ماشيه فيها شنو هي. فالموضوع هذا خطير. فأنية من بيكش تمشي تتوجه لاقرب صيدليه، تمشي تدور على مالتي فيتامين واشياء مقوي للذاكره، لا، برا للمخبر طول علاج. لان الموضوع مرات مشاكله توصل لمشاكل في الكلى او الكبد. فالموضوع خطير، الموضوع خطير. فاحنا اول ما نمشي المختبر شو نطلبه نقول لا بعد اذنك نبي سي بي سي، نبي تحليل الفيتامين بي 12، نبي الفوليك اسيد، نبي تي اس اتش بتاعت الغده تي 3 وتي 4 وتي 6. في نفس الوقت شنو نبو تاني تكلمنا عليهم، نبو بتاعت الرينال فانكشن تيست اللي هو الكيراتينين واليوريا وانزيمات الكبد هم الاصل والأصل. غير ان احنا محتاجين حتى الفيتامين د والفيرتين مخزون الحديد والايرون فيلم. تمام، الموضوع هنا يبدا كافي. ولان الموضوع خطير مرات بعض الحالات تبدا مستعصيه او قويه جدا، نضطر نديرهم بعض التحليلات اللي ليه خاصه بشني بالزهايمر، ومرات ندخلوهم لصور مقطعيه للدماغ باش نعرفوا لو عندهم اي مشاكل. ان شاء الله لبس عليكم وربي يحفظكم.